روى ابن أبي حاتم في تفسيره عن الزاهد الورع مالك بن مغول أنه قال: شكى أبو معشر ابنه إلى طلحة بن مصرف رحمه الله تعالى، وذكر أنه لا يستقيم له على الحال الذي يحبها ويرضاها، فقال له طلحة: استعن بهذه الآية، وهي قول الله عز وجل: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وصدق رحمه الله تعالى، فإن أعظم الدعاء بما ذكره الله عز وجل في كتابه.